كان يوم دباب العرش مفتوح، استجاب الإله دعاه، رجعوا الصبايا على البلد في سرور، كملان ظرفه سعيدة، سعيدة جمالهم، وصار الركب مجرور، بصت وراهم سعيدة. يا ستي يا ستي يا ستي، محلك ده جبتان، يا ناس اللي حفظتوا المعاني، تمنيت من الله يا درة العين، اشمعنى انا يعني عادي ما تمناه؟ طلبت الجارية من الله. أرجوك يا رب يا حنان. حمولي تجاهك مش خفيفة. أرجوك يا رب، أعطني غلام مثل اللي رعد فيطلع خادم ابن الشريف. غانم كشف لثامه وطير النيا
فوجهه حمر. الرضا بفاير موجود امامه، كشف لسانه وبص على اللور وقالوا عشنا وشفنا العجائب، سبحان الكريم عمر الكون، ولكن دي ندره من الغرام. الاثنين مالوا على بعض، القاضي جنبيه غاني، قريب ما كانش على بعض، قال له شوف شوف زينه الهوانم جايبه الغلام عبد على طول، يا سلام هرب الجبايب، يا صاحب النظر بص وطل، لا لون خضرة ولا ولد نايب. ما تلومش على اللي قعدتها بغير عيال طار، اصل الراس قاعد حي اظنها خضرة مالت. سبحان الله العيون، في حاجات فوق النهاية، يبقى ظهر الرزق رجع مقلوب، يا سلام يا سلام يا فارس الصبايا. جنبهم عزقل خد الباب، قال يا عرب خبروني، قالوا له شوف شوف لون العيال، قال ان بكيت اوعوا تلوموني، لسان الفتى تجلولي، بيقول اللي حاصل يا رجال على المصلحة لازم تقولولي. قالوا له تعال خبروه، في الحج اوعى تجاوب، تعجب على مرت اخوك اللي جابها تلف التجاوب. بس ليك الواد اسمر اللون، قال من يوم ما يعيش يومان، عقله ذهب مثل مجنون، على الغلام جر اليمان، راح يقطع الطفل بيداه، رزق الامير خد لبان، شافه هيضيع ضناه، وقف الفتى رزق وجاه. يا اخي كل البلاوي ولاد، كل مال يحفظ كمان، اذا كان عاب فيكم ولدي قل لي ونقطع لسان. ليه يا اخي تاذي ضناه؟ انا فرحت ربي رضاني، امانه تقصد ايه واياك، عقلي ذهب من ميزاني. فين يا مجنون ولدك؟ عشنا ورأينا العجايب، ده انت جبت ظفرة لبلدك، عنك بدت ابن الجلايب. جميلة وشايفها بعينها، جسم انضرب بالفراشة، يا كلب يا كلب دي بدت العبد عنك، اللي جعفلها على الفراشة، بتقول دي نسل النبي الزين، الكلبة دي من أواه، متى نحملوا الفزق والزين، وده كلام واضح وظاهر. يا عديم الرباية، دي واحدة واخدة النبي جاه، نسل الحبيب النهاية، نسل الحبيب المكمل، ليه تعيب في حد الولاية؟ يا واطي من العيب كمل، تاني ما تقعد حدايا. وطاق الملك من الجمع قدام، محرم عليه المجالس، لا ديما في العرب ولا مجال، والقلب بقى غير خالص. روح الامير رزق وروح الى البيت، زعلان والدمع نازل، اتلجته الشريفه وجنبها البت، داخل باكي والدمع نازل، جمت له خضرة على الجدمين، عز ما وضع الدماغ، بست له الشريفة على اليدين، فرحانة إن ربي عطاه. الغلام سميتوه يا عز عرب الهلاهل، يا ليتكم سميتوه ولا ظهر في ولاد نايل. أنا شريفة، أنا شريفة هاشمية من السبع، جدي رسول الله طه الأفضل صلى الله عليه وسلم. أنا شريفة من قريش أعلى نقل، إيش وصل العبد على جعفر؟ ايه وصل العبد يدخل خرمنا وخرمنا عالي؟ مال الكلب عبيد مين اللي دخل درس المطار؟ ده انا امير العرب ومتين، انا رزق ابو عزم بارح، عبد مين اللي جنبكي كلام الاعادي بكان، شعر بطنك وشعر جنبكي عالفرش حضن المكان. كلام ده يعلمه مولاي، انا وانت يوم القيام تقف بين يد الله وياه واخد حقي بالسلام. طبيعها لي من محلك، نفسي ما جبلاش، خليت الغضب كله حلي، واللي اتبلى ما تلوماش. اياك ابليس مسك المرايا ليه؟ دموعي فوق خدودي يا شباب، اش جولك ما تعمليش مرايا؟ بس رب الغلام انا ما عارفش اربيه، لازم ترحلي من بلاد. انا رضيت بحكم ربي، دموعي تجري بلاد. آهين آهين يا ولد الأصول، في ربة الصون والعفاف كيف تتجرأ وتقول؟ يا ما كنت عليا بالفار، عبد مين اللي ينول من خضرة وتقول وتبني؟ أنا زرعي ماهوش عمود، وأنت اللي جمح وتبني. عشنا وشفنا العجوب، وغريبة من الغرايب، اللي انحنت له الركوبة شبه العبد جاي. يا أبوي مودي أمي في البيت، طالعة بأبويا شقيقة. تاني منك ما اسمعش كلام،
سيفي مكلف جواهر، سيبونا انا وحدي بغلب والام، وهلاها تجيب واهب. قسما برب العالمين ما اسمع مني الكلام، واني مركبي هكرسي على يمين لارميك رمي الكلام. آهين آهين يا يوم الندام، يا ستي امرك لمولاه، يا سيدي مع السلام. توجهت لله شكواه، وطه احمد ضمين عالم علني وخفاه، يرض مكة ضمين جياك من غير مغان، هني طالبة فيك الحمال من فعل ناقص الغانم غانم وانت غضبان، طالبة شوف فيه يوم يتجلى في السراي تنهش في لحم الفوق اللي يأذن حرام. يا رب يا عالم ليك دعاء في الضيق وفي الليالي، انصرني وانصر ضناي. يا رب يا عالم ليك دعاء في الضيق وفي الليالي.